صاحبنا ده ما داير يجي ذاته يا اخ سيكا ده هسه بيكون وين؟ سيكا نزل يا اخي، تفكيها فينا ده زاعدنا ده يا اخي، ده مطلع كيف؟ كيف بالكورة عامل لك فيها وكابتن، ما لاقي شيء حاجة، ما لاقي يوم بيغلبونا بسببه. هسه يوم ده الغلب ده هو بسببه على كده؟ بسببه هو مغلوبين 3-0، عامل لنا فيها كابتن وزول لعاب ومنقطه وما فاهم اي حاجة. يا اخو مرة بيجيب حارس، مرة يلعب مدافع، مرة. قلت لك ده صايط اصواته ده جننا جنت يا اخي في الحلة، عامل لك فيها بتاع جنبات وبتاع حاجات واوف، يضحكوا عليه والبنات يضحكوا عليه شايلين حاله وقاعد يستنكحوا لك. اسمعني، يوم ذاك راكب عربية منو كده ما اعرف، شايل معه ثلاثة مزه كده واهمم انه العربية بتاعته وعازمهم في هناك. اي. لا حول. دي شغلته ماكلينه مطلع لك شغال ليل نهار، قرش ما عنده، بنطلون ومشروط مرقع، عنده حاجة بنطلون مرقوع. اي اي. بنطلون مرقوع، حكايته خربانة. قلت لك جاي طيوطه يا اخي، ده والله راجل غريب. مرة ثلاثة، مرة 10 عديد. كذاب كذب. وكذب كمان؟ لا حول الله. انا ما احتكت به كثير. لا لا، انت ان شاء الله ما تحتك بذاته يا اخي، ده زول غريب خلاص يا اخي. ده يوم ده يقول لك انا قبضت الاسد ده من الله. هو صاحبك. لكن والله انا شوف الزول الكذاب الزول بتاع اللي هنا ده ما كويس معي، لكن اسوي لي انه بجامله مع صاحبي. مشيه، شفتها اصلا المجاملات دي كويسة ما هو ذاته. بمشي يا زول، فكيها فينا زول كذاب. زول منافق. يا زول. زول ما عنده موضوع، فاشل في الكورة، فاشل مع الجنبات، فاشل في الحتت. سيكا سيكا. سيكا يا اخي، انت عاجبك اسمه ده ولا شنو؟ سيكا يا زول، انت يا اخي فكيها فينا. سيكا سيكا. سيكا بتاع شنو سيكا؟ ولا عليك الا الدقيق ده يا اخي، ده الدقيق ما عرفناه يا اخي. ده قلت لك والله يوم ذاك شافع بيضني بنتي. سيكا سيكا سيكا. سيكا ولا انا عليك الا خلينا يا اخي نتم لك الموضوع. والبنات غشيم لك في الحلة، ما في وعامل فيها قال قاعد يخش يقول لي قال احنا معجبين بيك. يا سيكا بتاع شنو؟ سيكا سيكا ولا سيكا؟ سيكا. سيكا دي بنشيلوا فيها المويه. سيكا سيكا ولا سيكا؟ والله قلت لك الزول ده يا اخي، الزول ده والله فكها فينا فكها، ده ما فاهم حاجة يا اخي، والله كرهنا والله العظيم الزول ده ما عارف. استغفر الله العظيم، والله انا الشيطان ده والله يومي قاعد يوشوش لي، والله بشوية سلامتي انا ما كويس والله العظيم، والله العظيم انا امبارح والله جدا ما شفت الشيطان ده قاعد يوسوس لي والله العظيم. امبارح الحاج قال لي يا، قلت له مين؟ قال لي مين؟ وصقع لي نجمة التوبة. انا لا ما كويس. ودوني Look at the top of his head.